Donc الاخوان، نساين واحد 5 دقائق على ما يجي كلشي ونبداو ان شاء الله. واحد 2 دقائق باذن الله ونبدا. Donc صافي، نبداو باذن الله. السلام عليكم، كي دايرين الاخوان؟ بخير؟ صحيحه؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا كاملين في احسن الاحوال. اولا، اللي يقدر يحل المايك الاخوان يطلقوه. اللي ما يقدرش يهضر في المايك يكتب لينا في الشات. السلام عليكم خويا صفوان. وعليكم السلام ورحمة الله، كي الاخوان بخير؟ ça va؟ الله يجزيك بخير، الحمد لله. انت مزيان بخير هو هذاك؟ الحمد لله، بارك الله فيك اخي، الله يحفظك. كي غادي مع الخدمه؟ كي غادي مع الخدمه؟ الحمد لله سي صفوان، الامور غادا بخير الحمد لله. الحمد لله. كلشي تسجل بعدا هنايا؟ صافي حنا تسجلنا بداكشي كامل. انا الصراحة بقى لي هذيك الدورادو هو اللي تشبان ليا. يا الدورادو صراحة بزاف تقبلوا فيه، وفي نفس الوقت بزاف تسباند ليهم. اللي ما تبعوش الطريقة اللي قلت لكم في ال live اللي فات هما اللي طرا لهم مشكل، اما بزاف صراحة تبارك الله تقبلوا فيه. انا بعدا تربت عليه ودي صفوان، عييت معاه والو. ياه. غادي ان شاء الله نعاودو ان شاء الله نشوفو شي محاولة اخرى في الجيم اخر، مازال ما جربش ولكن نحاولوا نشوفو. يا السي علي هو اللي حتى هو داروا ليه suspend، وفي نفس الوقت عاود بوحدو عاود محاولة تصيفط ليا بلي راه قبلوه. Même Gmail ياك ولا لا؟ ها هو علي الا قدرتي تفتح المايك قول لهم. السلام عليكم الشباب. الله سي علي بخير اخويا. لا عاودت ب Gmail اخر. كيما يا كنت دخلت بال Gmail ديالي وتسباند عليا ال compte، عاوتاني دخلت ب Gmail اخر جديد وقبلوا. L'identité اخويا عماد بقات هي نفس la carte، نفس les données، كلشي ما بدلتيش la carte. نفس la carte. شكرا merci bien اخويا، ندير محاولة ولكن ال Gmail اخر كان عندي. يا ولكن عادي تبع معاهم les étapes نيشان. فين كان المشكل اخي علي؟ المشكل اللي لقيت هو في السيلفي، كنت داير بالكاميرا ديال القدام. يا نفس المشكل اللي قلت لك اخويا بلال. نفس المشكل. الثاني نفس المشكل. هذه جاتني صراحة يعني مشكل bizarre، يعني ماشي مشكل كبير. يا كاين يعني كاين اللي ما كيردش البال، فهمتي؟ ولكن اخويا صفوان، اخويا صفوان راه في ال message، راه في ال message، ولكن اخويا صفوان كان عليهم يقولوها، فهمتي؟ يا انا داكشي علاش علمتكم، حيت هما راه ما تيقولوا والو. هو غير لا، ولكن اخويا صفوان راه داك ال message، وقت ما دير سيلفي هما تيقول لك obligatoire الكاميرا frontale، يعني سير انه السيلفي ديال قدام. ياه ولكن راه غلط من عندهم مكتوبة. ولكن une fois تدير يعني impossible باش انه تصور مع la carte ب selfie automatiquement تتبان مقلوبة، يعني les données راه impossible باش يبانوا. الشباب واحد القضية على حسب la carte ما اللي باقي ما تسجلش ما يهبطاش تحت، بحال ما يهبطاش تحت من وجهه، خصو يقربها لجهة وجهه. سمحوا لي واحد الدقيقة. مرحبا اخي انس، مرحبا. بالنسبة لذاك المشكل اللي قلتو ديال la carte nationale اللي كتجي دوك les informations كيجيو مقلوبين، راه غير من البارامتر ديال الكاميرا ديالكم، راه كتكون غير واحد اللعيبة في البارامتر هي اللي كتخليك داك السيلفي كيبان داكشي في le sens inverse. واخي انا البارامتر ان نوع ديال البارامتر خويا صفوان. واخي انا نصور ونصيفط لك في ال groupe حاجة. Oui OK، قلت لك مازال ما بديتش حتى حاجة، انا ما بديتي والو، مازال ما بديت والو، حيت كان سميتو كانت عطلات لي la carte. ياك واش كنت درات لي العام كتصاوبها وعكس نصوبها هكاك صافي خير باذن الله. من هنا ال live جاي تكون انت نضيتي الامور، لا شي حاجة راه الدراري في ال groupe يعاونوك في كلشي، ولا لقيتي شي مشكل صيفط ليا انت في privé. صافي صافي. يا خاي بلال انا نصيفطها دابا في ال groupe الا بغيتي. Donc صافي نبداو باذن الله. صافي واخا ان شاء الله. الله يحفظك. اول حاجة قلتوها لي في ال live اللي فات، ما عقلتش شكون اللي قالها لي صراحة، هي على حساب ال méthode ديال SimilarWeb. واش انا قلت لكم قلبوا على plateformes جداد. Donc دابا شكون اللي لقى plateformes جداد يقولهم ليا، اللي ما فاتحش المايك يكتب. شنو السؤال ديالك اخي؟ شكون اللي لقى plateformes جداد بال méthode ديال SimilarWeb؟ لا صراحة. اللي ما فاتحش المايك ولقى يكتب لينا في الشات. دابا المشكل SimilarWeb ما خدامش لينا، هذا هو المشكل، ما كان ندخلو ما كيبغيش. حتى هذاك المشكل جبت لكم الحل اخي اليوم، دابا نوريكم ان شاء الله، حيت كتدخلوا ليه بواحد الطريقة غلط. انا وقع لي مشكل. يا انا وقع لي مشكل في SimilarWeb. كندخل كيقول لي سجل وكذا وكذا، ولكن والو. شنو كنعمل؟ كنكري كندخل ب compte privé كيخدم. كيخدم لك. صافي كتخدم لي عادي، ما كاين مشكل، قرب المشكل وبخير. مزيان داكشي، مزيان. بنادم بحال هكا ملي كيبدا يقلب على الحلول، ياه مزيان اخي، تبارك الله عليك. ضروري. سي عمر قال لنا كاين Game Boost. Oui اخي، Game Boost plateforme حتى هي زوينه. Donc voilà، محمد قال لنا GG Sale. Oui، GG Sale كنحاولوا غير نشريو منها، ولكن GG Sale high risk، حاولوا ما تبداوش بها. فامباي بلاي روك، ياه زكريا قال لنا JM2P. Oui، Chexgold، Chexgold ما كنقدروش نبيعو فيها. Plati Market يا plateforme زوينه. وكتكتب لينا زكريا Zeus.com. Oui، بالنسبة اللي ما عارفش، هاد Zeus.com هي ال plateforme ديال Fortnite. هاد plateforme كبيرة بزاف، ولكن ما كتخليناش، ما يمكنش لك تبيع فيها، خاص تيكون عندك فوق 50 positive reviews عاد بامكانك تبيع فيها. والله تبارك الله عليكم الدراري، بزاف قلبوا. Kinguin كينغ، ياه مزيان، تبارك الله عليكم. King Queen كنحاولوا نشريو منها keys، كيكونوا بعض المرات فيها التخفيضات. Donc voilà، تبارك الله عليكم. دابا غنحاول نشوفوا اللي ما عارفش يخدم ب SimilarWeb، نشوفوا شي plateforme، نشوفوا كيفاش نقراو ال trafic، كيفاش نشوفوا المسائل كامله. ها هو SimilarWeb هنايا. Donc نشوفوا مثلا G2G.com. Voilà، ضروري هنا في SimilarWeb تكتب ال domain name معاه، ما تكتبش مثلا G2G، حاول دير ال domain name كامل G2G.com. شوفوا ال analyse ديالو. يا هذا المشكل هو اللي يقدر يكون كيطلع بزاف. هنا قال لي create an account to continue. Voilà، حيت هنايا شفت فيه بزاف. Donc غنفتحو window جديدة ونوريكم نيت كيفاش مبقاش يطيح لكم هذا المشكل. انا هنا déjà موجد Gmail اخر باش نفتحو فيه. Voilà. خي صفوان. Oui اخي. قول لي، واش SimilarWeb واش نفتحو فيها compte ولا compte seller؟ ما فهمتش، واخا تشرح لي. Oui، حيت SimilarWeb ها انت، حيت انا قلت تكونوا شفتوها في formation. SimilarWeb من سميتها باينه، SimilarWeb هي بحال سميتها بالعربية هي ال site web المتشابهه، فهمت كيفاش؟ هي واحد ال méthode كنحاولوا نكتبوا فيها ال site web اللي بغينا نشوفوا ال analyse ديالو. وشنو كتعطينا؟ كتعطينا ال trafic ديالو، شحال كيدخل ليه ديال بنادم، كتعطينا منين كيدخلوا ليه، يعني فهمت كيفاش؟ كدرس داك ال site web مزيان. فهمت. كتعطينا منين اكثر دول كيدخلوا ليه، كتعطينا عاوتاني ال SimilarWeb، كتعطينا les sites web اللي بحالو، يعني هادشي كامل كتعطيه لينا. Voilà. يا. Voilà، شكرا شكرا. مرحبا اخي. هاي هنايا G2G.com. كنظن كتبان لكم ولا لا؟ ما كتبانش لكم؟ نحاول نشيرها معكم في fenêtre اخرى. ها هي. Voilà اخوان، كيبان لكم كلشي ياك؟ اه، كيبان كلشي اخي صفو. سكتو، قلت واقيلا ما كتسمعونيش. لا لا، كاين، كيبان كلشي، كيبان كلشي. يا صافي، ها هي دابا هنايا انا فتحتها في Gmail اخر، ها هي خدمات بشكل عادي، حيت هي ملي كتبقى تخدم بها بزاف واحد ال Gmail. صافي كيحيدوا لك l'accès. خاصك تمشي les stories، خاصك تمحي داكشي ديالها باش تخدم معاك بشكل عادي. donc ها هي هنايا فتحتها ب Gmail اخر، ها هي خدمت ليا عادي. درنا G2G.com، علاش؟ حيت هي من اكبر ال plateformes كما قلت لكم اللي فيها ال trafic طالع بزاف. شوفوا شكون اللي جا، اشرف. هادشي قلت لكم من اكبر ال plateformes اللي فيها ال trafic طالع. donc ها هو هنايا كيبان لكم، ها هي ال total visits 5.4 مليون، يعني ها هو ال trafic ديالها اللي كبير بزاف. bounce rate 27.54%، page per visit 10.31. ها هما هنا كيطلع لك similar ranked sites اللي مرانكين بحالها. هنا كتهبط عاوتاني شوية كيبان لك compare G2G.com to دوك ال plateformes اللي بحالها في نفس المحتوى، يعني هنايا كيوريك غير ال rank ديالها في les sites web اللي كاينين في العالم، وهنا كيوريك ال compare ديالها يعني المقارنة ديالها مع ال platforms ديال ال games، يعني في نفس المحتوى ديالها. donc هنايا واحد القضية مهمة اللي لاحظها معايا هنا، last month اخر شهر زائد 12.49% ديال الزيارات. يعني هادي علاش زائد 12.49%؟ بهاد ال opportunité اللي قلت لكم كاينه دابا ديال الصيف. يعني ها هو علاش، وهادشي علاش حنا كنقول لكم هادشي، يعني حنا كندرسوا كلشي بهاد ال méthode ديال SimilarWeb وشحال من méthode اخرى. هنا زائد 12.49% ديال الزيارات، يعني زائد زيارات مزيودين، مبيعات مزيودين، يعني حاجة باينة. هنا في ال compare عندنا G2G.com، تحتها Eldorado.gg، تحتها PlayerAuctions. يعني شوفوا PlayerAuctions 2.4 مليون، شوفوا G2G.com شحال فايتاها 5.4 مليون ديال ال trafic. هنا تحتهم u7buy.com 1.3 مليون. داكشي علاش البيع فيها تيكون في الاول صعيب بزاف، حيت كتكون المنافسة طالعه وطالعه بزاف. هنا كي كتلقى top countries، زعما الاكثر الدول اللي كيدخلوا ليها. هنا عندنا United States هي الاولى، وهي اكثر دولة حنا عزيز علينا نبيعوا الناس ديالها. هنا عندنا 19.73% من United States، يعني واحد شادين واحد البلاصة كبيرة في ال site web، هي زائد 9.2%. القضية اللي قلت لكم ديال ال trafic كيطلع في الصيف. هنا عندنا Germany، المانيا 6.53% زائد 16.95%، الناس ولاو كيدخلوا من المان. هنا UK United Kingdom زائد 20.38%. هنا عندنا فرونس وعندنا l'Europe حتى هما مستحوذين عليها. هنا كيبان لك عاوتاني كلشي المناطق بالضبط، ها هو كلشي كما حطيتي كيبان لك داكشي بالضبط. هنايا كتزيد تهبط كيبان لك G2G.com website traffic. هنا ال trafic ديالها كيبان لك بال détail ديال ال détail. هنا الاعمار، شوفوا شكون اللي كيدخل ليها، les jeunes اكثرية 18 24 عام، اللي هما اكثر فئة كتشري ال account وكتلعب ال games بزاف. هنا عندنا حتى من 25 34 عام حتى هما كيكونوا كثار. هنا عندنا ال other visited website، اللي هما الناس اللي كيدخلوا ل G2G.com وكيدخلوا لهاد ال platforms، يعني هاد ال platforms ديال ال games كلهم مترابطين. عندنا Eldorado.gg و G2G.com، PlayerAuctions، G2A.com، هنا عندنا G2U. وهنا كتهبط لتحت كيطلع لك SimilarWeb اللي هي اللي على السمية ديال ال site، ها هي مطلعين هنا similar site. هنا عندنا Eldorado 100% قريب ال plateforme ديال G2G.com، حيت هو اللي تحتها في ال trafic نيشان. خلاص هنا عندنا PlayerAuctions، عندنا U7Buy، عندنا Epic NPC، هذه plateforme زوينة حتى هي عقلوا عليها. عندنا G2U.com غتكونوا عارفينها. عندنا هاد Overgear حتى هذه plateforme زوينة. عندنا Game Boost اللي قال لنا الاخ، عندنا G2A.com، عندنا Zeus ال plateforme الكبيرة اللي قلت لكم ديال Fortnite. So هنايا شنو غنديرو، غتجي لهنايا في الجنب غدير compare to PlayerAuctions. هنايا تقدر تقارن G2G.com ال trafic ديالها مع اي site web هنا طالع لك. نشوفوا مثلا U7Buy مثلا، هنا شنو كيطلع لينا؟ ما كطلعش لينا ال trafic ديال plateforme وحده، هنا كطلع لينا المقارنة بشكل عام. كما كنشوفوا ال rank، نشوف شكون اللي جا، وليد. كما كنشوفوا هنا ال rank، ال global rank يعني في العالم ديال G2G.com 6786. u7buy.com تحت منها بزاف، 31.920 K، يعني باين باللي G2G.com طالع عليها بزاف ال trafic. خلاص هنا كيبان لك كاع ال trafic الاخر، last month change هنا زائد 12.49%، حتى U7Buy زائد 7.26%. يعني ال opportunité راه ما كطلعش غير في site web، في plateforme واحدة ديال ال games، يعني راه في كاع les plateformes، غير كل وحده على حساب ال trafic، كل وحده كيفاش كدير ال marketing راسها. so هنا عاوتاني كيطلع لك كلشي، يعني ال countries كلشي كيطلع لك. voilà هذا كان هو SimilarWeb، يعني ببساطة حاولت نشرحو لكم بالزربه. déjà الدراري خدموا به، واللي ما عرفش دابا يخدم به يحاول يشيري معايا l'écran ونوريه منين يدخل. شكون اللي يقدر يشيري معايا l'écran؟ ها انت اخي صفوان. oui. اجيني انا داخل لي دابا وعطاوني نعمر ديك المهم البداية ديالو راك عارف، نوريك كيفاش نقلبو. انت خير الكاميرا تقدر تحيدها كاميرا. كاميرا واش نقلب كاميرا ما لا حول ولا. انت شوف هو راه ما كيحتاج لا تسجل لا والو، ما كيحتاج. لا حيت طلعوا لي في الاول واش دير personnel ولا pour le travail ولا pour l'école، عرفتي ديك les étapes. انت بغيتك انا غير تدخل باش نوريك منين، باش نوريك منين تدخل، حيت نتوما غير كتدخلوا من ال lien غلط، فهمتي كيفاش؟ لا انا دابا داير SimilarWeb نيت اللي كدوي عليه دابا نيت. يا هو داخل لك خدام لك مزيان، خدام لي مزيان، ولكن انا ما تسجلش فيه. يعني يلاه دابا من قلت لي SimilarWeb فهمتي، من بغيت ندخل حنا كاع ما كنتسجلوا فيه، واش فهمتي كيفاش؟ voilà فهمت. حنا غير كنستغلوا باش الا تسجلتي باش تخلص هاكاك صافي. يا انا بغيت دابا اللي ما عارفش يدخل ليه يشير معايا l'écran باش نوريه منين ندخل. لا صافي. yeah so حتى واحد ما يقدر يشيرها، نوريكم من هنا عندي. voilà. ايا خا سميتك الا بغيتيني نشيري ما عنديش مشكل انا. voilà اخي الا قدرتي مزيان باش الدراري يشوفوا من عندك. حتى انت خدام لك مزيان؟ انا خدام ليا déjà normal انا. لا انا بغيت شي واحد اللي ما خدامش نفتح معاه المشكل. OK صافي ماشي مشكل. انا خاي صفوان تندخل من جوجل direct ل SimilarWeb خدام مزيان الصراحة، يعني بزاف هنا خدام اليوم. donc صافي غنوريكم غير بالزربه منين تدخلوا. voilà هنا كيبان لكم، نشوف اش كيبان لكم. صافي هنايا اللي كيقلبوا على SimilarWeb كاين اكثرية كيدخلوا من هاد ال site الاول، هادي كيشوف اول lien كيدخل ليه بحال ما هكا، كطلع ليه هاد ال page كيدخل les informations ديالو. باش نزيدو نديرو G2G.com. voilà ها هو شنو يقول لك؟ يقول لك تسجل. يعني هنا انت كتقول directement، كتقول هذا ما خدامش ليا، كاين شي مشكل. غنوريك انا منين تبقى تدخل اخي. هنا ملي يطلعوا لك SimilarWeb غتجي لهنايا website traffic checker، يعني ما تبقاش تدخل هاد ال site web الاول. هنايا حنا فين كنستغلوا SimilarWeb، هنايا برك. donc هنايا كيطلعوا لك هاد ال page عادي، وهنايا فين تخدم فيه، هنايا فين دير كلشي، ويطلعوا لك نفس ال fenêtre باش انت تقدر تشوف ال trafic ودير الدراسات ديالك. واهم حاجة اللي هي تلقى plateforme جداد، هذه هي اهم حاجة. بالنسبة للاخوان ال plateformes، حاولوا دائما تبقاو تقلبوا على plateformes جداد، حاولوا تسجلوا فيهم واخا ما تخدموش عليهم. حاولوا في الاول تركزوا على جوج ولا ثلاثة ديال ال plateformes هما اللي تخدموا عليهم، حتى تشد لكم الخدمة في وحده وصافي، وديك الساعة ديروا كاع التركيز ديالكم عليها. علاش حاولوا تسجلوا في كاع ال plateformes؟ حيت كما عارفين حنا المغاربة عندنا داك المشكل ديال شحال من plateforme ما كتبقاش تقبلنا. so ملي كتفتح شي plateforme جديدة كتكون هي باغا اي واحد يجي من اي دولة، كتكون كتقبل المغاربة. انت حاول تسجل فيها باش من بعد ملي تسد هي تولي مانعة المغاربة، انت ديك الساعة الا شتي ال trafic طلع فيها من SimilarWeb ولا ولات كيطلع لك ال ads ديالها بزاف، وليتي كتشوفها بزاف، so ديك الساعة غتجي غتلقى راسك فاتح account seller وغتخدم بشكل عادي. فهمتوني الاخوان ياك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام اخي صفوان. oui اخي معك كريم، ça va لاباس عليك بخير؟ الله يحفظك بارك الله فيك. الله يخليك اخي صفوان، واحد الاستشارة بالنسبة ل SimilarWeb، واش كاين شي طريقه méthode de recherche باش تلقى les sites ديال ال gaming؟ À part كنت déjà عارف les sites، بحال دابا في ديك la barre ديال ال recherche download، دير بحال دابا games en général، واش كتقدر تعطيك هاد ال méthode هادي؟ حيت انا باقي ما جربتها وبغيت نستشر معاك. لا، وانت خدام لك SimilarWeb ولا لا؟ يلا غندابز مع هاد الليلة نيت. لا. مازال ما خدم ليا، وغندير الطريقة اللي قلت لي دابا. يا شفتي الطريقه، ماشي يلا دخلتي. صافي، ها انت اخي عبد الكريم، ها انت شوف شنو دير. حنا باش هي من السمية ديال ال site SimilarWeb، يعني انت خاصك تعطيه واحد ال plateforme ولا واحد ال site web، هو كيعطيك ال plateforme اللي بحالها، يعني ما كاينش احسن من هكا. D'accord، يعني خصك تكون كتعرف déjà ال site، ماشي دير games download ولا games ولا شي حاجة هكا يعطيك en général، لا. انت اصلا دابا كتعرف بزاف ديال les sites web، دير U7Buy، دير G2G.com، دير Eldorado، دير اي plateforme ديال ال games، غيطلع لك هو شي 10 بحالها. اه صافي، d'accord، فهمت، يعطيك شي حاجة similaire ليها، قريبه ليها. يا الله يرحم الوالدين، داكشي. وحنا en général الخدمة ديالنا تكون في هاد les sites او aux alentours ديال هاد les sites اخي صفوان، ياك؟ ياه. نبيعو ونشريو غير في هاد les sites. اهم حاجة هي تبقاو كل مرة تدخلوا SimilarWeb باش تشوفوا واش دابا نتوما ملي غتبقاو تدخلوا ليه غتعرفوا ال plateformes اللي كاينين، من بعد غتبان لكم شي plateforme جديده، فهمتني اخي؟ ديك الساعة انت غتدخل ليها وغتسجل فيها as a seller، باش هي حيت هي 100% من هنا لقدام باينة غتمنع المغاربه. So نتايا ماشي 100% ولا نقولوا حنا واحد 90%، يعني واحد الاحتمال كبير. So نتايا ملي غتلقى ال trafic فيها طلع وغتبغي تخدم عليها، غتلقى راسك مقيد فيها. مقيد فيها، exactement، la bonne idée، bravo. صافي دابا c'est bon، فهمتك اش بغيتي تقول اخي صفوان، شكرا بزاف. مرحبا. اخي صفوان. Oui اخي. صفوان. Oui. بالنسبه لل question اللي سول الاخ. تكدي وحده. Oui اخي بلال. بالنسبة لل question اللي سول الاخ جاوبته، واخا. بالنسبة لل SimilarWeb، donc حنايا كنتانسبيراو une fois كنعمل مثلا G2G، كنعمل comparer مع مثلا ماشي site اخر، كاين بزاف ديال les sites. دابا السؤال ديالي هو باش يعرفوا الاخوان كذلك كيفاش اناليزيو data ديال اي store، يحاولوا يتسجلوا فيه ويعرفوا بان داك store راه فيه unique products فيه كذا، يعني كيفاش يعرفوا بان هذا ال rank هذا زوين، انه business زوين، فهمتي كيفاش؟ كاين اللي بعضهم كيعرف باش غتعرف. ما كيعرفوش زعما واش، فهمتي؟ هذا هو الاشكال اللي كاين. يعني داكشي اللي وريتكم في ال analyse، حاولت ندير لكم واحد النظرة عامة على ال analyse. واحسن حاجة باش تعرف ال analyse هي اصلا انت فين غتمشي لل similar site. اول حاجة باش تعرف واش هي plateforme ديال ال games ولا لا، غتمشي لاخر étape اللي هي similar site، اللي يعني les sites web اللي كيديروا نفس الخدمة ديال هاد ال site، يعني ديال ال games en général، وغتدخل ليها غدير ال compare ديالها مع شي plateforme. مثلا غدير ال compare ديالها مع U7Buy، حيت هي اقل plateforme حاليا في ال trafic من هادو اللي كتعرفوهم. غتبدا دير ال compare، وغاد انت اصلا واخا ما يكونش فيها ال trafic في الاول طالع، قلت لكم ما تحاولوا تسجلوا فيها، وغتحاول تركز على عاوتاني ال countries اللي كيدخلوا ليها. ضروري يكونوا ماشي كيدخلوا ليها اكثرية العرب، يعني الا كانوا كيدخلوا ليها العرب يعني راه شي حاجة اللي ما خداماش. يكونوا كيدخلوا ليها اكثرية من ال UK، ال USA، l'Europe بشكل عام حتى هما. يعني هادشي اللي خاصكم تعتمدوا عليه اخي بلال. OK صافي، شكرا. وتا ال plateforme اللي كتكون يلاه باديه راه كيكون ال trafic ديالها طايح بزاف، انت ما تعتمدش على ديك القضيه، انت غتشوف plateforme جديدة تسجل فيها. يعني بقى اليوم. يا يقدر يدوز عام شي حاجة تلقى ال trafic ديالها طلع. So انت ملي غتكون actif ديك الساعة directement تعرف راسك راه خاصك تخدم عليها. المهم جا اي قد ما تسجلتي بزاف ديال les plateformes، هادشي اللي بغيتي توصل اخي صفوان، قد ما تسجلتي بزاف ديال راه مزيان. يا حيت هذا ال domaine ديالك، يعني خاصك تكون actif وما خاصكش تضيع حتى شي فرصة. Vrai كاين. يا so دابا الاخوان، مثلا نسولكم نتوما، الا شريتي دابا مثلا شي account Fortnite، شي compte Fortnite مثلا، وعندك التصاور ديالو، عندك كل شيء ديالو، واش تقدر تعرف القيمة ديالو شحال ساويه الا بغيتي تشريه بحال ما هكاك من ال site professionnel، يعني من ال games؟ اللي عارف يجاوبني. اول حاجة اخي صفوان، اسمح لي واحد السؤال. مرحبا اخي عبد الكريم. بالنسبة les games كتلقى فيهم بزاف ديال الحوايج، منهم currency، منهم ال items، منهم skins. يعني كتشري بزاف ديال les trucs، يعني انت كنت كتقلب، ملي كتقلب بحال دابا في plateforme كتلقى وحده شاعله، بحال شاعل فيها العافيه، le feu، كتعرف بان هذيك هي اللي كتباع بزاف فيها. يعني كتمشي انت تخدم على هذيك، هي items، هي skins، هي currency، ياك؟ c'est ça؟ في الاول شوف، حاول اكثر حاجة تخدم عليها هي ال account. account، d'accord. حيت كاين اللي كيجي كيشري account نيش، كيبقى يقول مثلا انا غنبقى نشري كل حاجة بوحدها بال détail، so كيشري account ناضي بكل شيء ليه. d'accord. Yeah، دابا كما قلت لكم، مرحبا اخي عبد الكريم، اللي عنده شي سؤال ما يترددش، يعني يسولنيش. كما قلت لكم، مثلا دابا شريتي شي account، مثلا شريتيه بواحد 40 دولار، وبغيتي تعرف القيمة ديالو الحقيقيه، يعني ديك 40 دولار راه ماشي القيمة ديالو الحقيقيه، بغيتي تعرف القيمة ديالو الحقيقية الا جيتي تشري، كما قال عبد الكريم، الا جيتي تشري كل حاجة بوحدها. واش اخي صفوان، اسمح لي المعذره، واش normalement كاين شي plateforme بحال SimilarWeb ولا كاين شي l'original ديال ديك l'application، بحال دابا PS PlayStation، تقدر تمشي لل site web officiel ديالهم، تعرف exactement بشحال كتليستا وتاخذ واحد l'idée وتشوف واش فيها شي promotion، شي حاجه، وتبازا على ال concurrents ديالك شحال حاطينها. هاد ال méthode، so ال account غتحاول انت كيفاش تشوف، غتحاول تعتمد في الاول غير على ال plateformes كاملين، تدخل ليهم تشوف plateforme، كل plateforme تشوف الاثمنه اللي فيها، غتلقى ضروري شي plateforme اللي فيها الاثمنه طايحين، غتحاول تشري وتحط وتليستي في الاخرى بشكل عادي. وهاد ال méthode هذه اللي بغيت نوريها لكم دابا هي اللي كيفاش تعرف ال value ولا القيمة الحقيقية ديال ال account ديالك. غنجيو لل player auction، غتهبط لتحت كاع ديال ال site، ها هي player auction هنايا، غتهبط لتحت كاع. حاولوا كاملين تعقلوا على هاد ال méthode باش تجربوها. غتلقى هنايا، فين هي؟ غتلقى هنايا account value calculator، كتبان لكم ياك؟ غتبرك عليها هنايا. بهاد ال méthode هادي اللي دايرها Player Auction، اللي مديفلوباها Player Auction، كتقدر تعرف ال value ولا القيمة ديال داك ال account ديالك في بزاف ديال les games، في كاع les popular games. يعني هنا عندنا Call of Duty، تلقاه هنا بزاف، Clash of Clans، Brawl Stars، هنايا عندنا Fortnite عاوتاني. so دابا شنو غنديرو؟ غندخلو Fortnite، نوريكم هاد ال méthode هادي. هنا شنو كتلقاو؟ واش خصك تكون Oui اخي. واش خصك تكون مسجل يعني as buyer باش تقدر تدخل لهاد ال plateforme ولا عادي؟ ها انت شوف انا شنو داير، ها انت كاع ما مسجل كاع في ال site web، شنو الشيء يعني دخل عادي، ما تحتاج والو اخي بلا. هذه غير واحد ال méthode هما دايرينها وحنا كنستغلوها. يعني هادشي علاش قلت لكم خاصك في ال domaine ديالك خاصك تكون actif باش تكون عارف كلشي. يعني فهمتوني اخواني ياك؟ Donc فهمناك فهمناك. Voilà، donc هنايا كتطلع لكم هاد ال calculatrice، فيها بزاف، edition، level، battle pass، V-Bucks. So حنايا شنو غنديرو؟ هادي مهم، ملي كتعمر هادشي كامل كتطلع لك القيمة الحقيقية ديال ال account ديالك. نمشيو دابا نشوفو شي plateforme، نشوفو U7BUY، نمشيو ال account، نشوفو دابا شي account Fortnite. Voilà، هما هنا بعدا ملي كتبرك على ال account، شوفوا هادو كاملين دابا كلهم popular games، Clash of Clans، Call of Duty، Master Duel، Roblox اللي هي RBL، Valorant و Fortnite. Fortnite عاوتاني هي الاولى. نمشيو ل Fortnite نشوفو شي account ولا نمشيو. نعطيك، ممكن فين كليكيتي باش دخلتي ال account في U7Buy؟ الله يحفظك. ها يا اخي مرحبا، نرجعو برك هنا على U7Buy، هاي كتلقاها هي الاولى هنا account. صافي، شكرا شكرا، صافي. مرحبا اخي، مرحبا. حيت انا كنت كونيكتي بالتليفون وما بانتش لي، شكرا. اي صافي، ها انت شوف تا اي plateforme دخلتي لها، ها هي مثلا عاوتاني حنا جينا لاي GV.com، ها هي account هنايا، شتيها. Donc حنا كيما قلتي لنا نركزوا في الاول على les accounts، ياك اخي صفوان؟ Yeah، على les accounts باش تفهموهم، داكشي الاخر من بعد كامل ساهل. Les accounts اصلا هما اللي فيهم اكثر ربح. صافي، ان شاء الله، شكرا. Yeah، هنايا نجيو في igv.com، حيت هي اللي قلت لكم تبازعوا عليها ك beginners باش تشريو منها ال account ديالكم. علاش؟ السبب راه قلتو لكم ونعاود نقولو، حيت هي كتعطيكم كاع ال détails ديال ال account، ومن غير داكشي هي plateforme موثوقه، يعني كتحميك. ك buyer. So ولا ما كانش ال account هو هذاك، كتواصل مع ال support، كيردوا لك الفلوس ديالك وكلشي. هنايا شنو غنحاولوا نقلبوا على شي account. هنايا الاثمنه راه ما كاينه، الله يعطيك صحتك، راه كتشوفوا داكشي. شوفوا مثلا هنا maximum 50 دولار. شوفوا شي account هنايا ونشوفوا مثلا هذا. دائما شوفوا ال account اللي كون مطلع لكم كاع les informations. مثلا هذا. يعني déjà هنا ها هما، هادو هما اللي بغيتهم، صافي، show more. هادو الاخوان هما اللي غتبازاو عليهم باش تحسبوا القيمة ديال ال account ديالكم. هادو بالضبط. هادشي باش زوينة بزاف ال plateforme ديال G2G ديال EG Vault، كتعطيك كاع les informations. وهي اصلا هاد ال buyer، هاد ال seller، فاش كيليستي ال account ديالو، ال bot ديالها هو اللي كيدخل. يعني ال seller ما كيحط حتى تصويره، ال seller هاد ال bot هو اللي كيدخل، هو ملي كيحط les informations ديال ال account، ال bot كيدخل، هو اللي كيجيب هاد التصاور كاملين، هو اللي كيعمر هاد الشيء. يعني ال bot هو اللي كيدير كل شيء. So هنايا شنو غتلقاو؟ غتلقاو كاع les informations. غتلقاو هنايا واحد العلامة ديال egv.com كتبان لكم. Donc هذا ال bot ديالهم هو اللي جابد هاد المعلومات كامله. هادشي باش هاد ال plateforme قلت لكم حاولوا تبازاو عليها كبدايه، يعني plateforme اللي موثوقة بزاف وخلاص، هي اللي حاولوا تشريو منها. هنايا كتجي لهاد البلاصه. نرجعوا دابا لل calculatrice ديالنا، نشوف اول حاجة هي ال V-Bucks. نجيو لل account، نشوفوا شحال فيه ديال ال V-Bucks. يعني دابا غنمشي معكم étape par étape باش نتوما تعرفوا كاع الطريقة كيفاش تحسبوا نتوما. هاي عندنا 600 V-Bucks، نكوبيو هنا، نكوليوها، voilà. نرجعو عاوتاني هنايا، نشوفو هنا عاوتاني هادو اللي كتلقى off frozen cosmétique، هادو كاملين les cosmétiques. وانا دابا نوريكم كيفاش تعرفوا les cosmétiques. So هنايا غتجي مثلا هاد frozen cosmétique، غدير ليها copie بحال ما هكا، غتكوبي هاد frozen cosmétique. مثلا انا صراحة ماشي gamer، so غنوريكم الطريقة كيفاش كنعرفوا اي mot ما عرفتيهاش، خاصة Fortnite مع هي من اكبر les games حاليا. تكولي هذيك وتكتب Fortnite، voilà. غادي هنا التصاور. علاش غتكوبي هاد ال cosmétique؟ غير باش تعرف هاد اللون ديالها، حيت Fortnite عندنا les cosmétiques مقسمين على حساب الالوان. يعني نتوما فيما كتدخلوا لشي account بحال هكا في التصاور، كتبقاو تلاحظوا كل حاجة واللون ديالها. الشيء كما كتلاحظوا كل حاجة واللون ديالها. So نتايا باش تعرف القيمة كتمشي لهنا، كتشوف cosmétique، ما عرفتيش انت مثلا، انت ماشي gamer Fortnite، كتشوف، كتكوبي ال cosmétique، كتكوبيها هنا في جوجل، كيطلع لك اللون. كترجع هنا لل account، غنقلبوا على ال cosmétique هذه واش كاينه. هاي عندنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11، 12، 13. هادو هما ال rare كاملين. عندنا 14، 15، 16. هنايا كتبقى تحسب كلشي، voilà، 17، 18، 19، 20، 21، 22، 23. حنا منحاولوش نكملو كلشي، نديرها معكم بسرعة. Voilà، هنايا 23. نشوف عاوتاني هنا ال dark cosmétique. يعني انا راه كنحاول نمشي معكم بشويه، راه حيت بزاف كيقولوا لي راه no experience، يعني كبداية ليهم راه ما عارفين والو. So باش نعطيو الخاطر لكلشي. هنا عاوتاني درنا ال dark cosmétique، كيطلع لك هو هاد اللون الموفي. غتمشي عاوتاني ترجع لل account ديالك، ها هما déjà بانوا ليكم، تحسبهم بالزربه عاوتاني، مثلا واحد، جوج، ثلاثة. انت حاول تعطي لهاد الشيء وقيته باش تعرف ال value الحقيقية ديال ال account، وباش نيت تولي تفهم ال games اللي انت غتخدم عليها. أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11، 12، 13. نفترضو هنا مثلا عندنا 20. ها هي في الدار cosmétique نديرو 20. نفس الحاجة غديرها مع كاع les cosmétiques. نفترضوا مثلا هنا عندنا 10، نفترضوا هنايا عندنا 1، نفترضوا هذه مثلا عندنا هذه مارفل، نفترضوا عندنا 5، نفترضوا هنا عندنا مثلا 7. غتعمر هذا الشيء كامل. هنا كيقول لك واش تقدر السمية تبدلها، يعني yes، يعني ضروري تكون قادر تبدل السمية. هنا نديرو مثلا 11، نشوفوا هذه نديرو مثلا 3. وفي الاخر ملي كتعمر كاع les informations، انت بالطبع خاصك تعمر كاع les informations بال détail. نشوفوا بعدا ال level شحال هنايا، يعني level account هاي 2951، هذا déjà account واعر تبارك الله، 2951. مبغاش يزيد ال level ماشي مشكل. هنايا فاش كتعمر كلشي كتجي هنا ال calculate، voilà هنايا كيبان لك ال value. حنا هاد ال account déjà ما كملنا ليه والو في les informations ديالو. هنايا شحال باين لكم؟ 425.31 دولار. و déjà ال account طالع. يا راه هذه هي خاصك تعرف علاش. يا من 45 خاي صفوان. هادشي علاش خاصك تعرف علاش بنادم كيجي يشري من ال plateforme. يعني الا واخا تشوف الثمن طالع، راه كاين اللي كيشري من، راه كاين اللي كيشري من عند فورتنايت، راه واخا هكاك راه كاين اللي كيشري من عندهم، ولكن الاكثرية كيجيو يشريو من ال plateforme. علاش؟ قارن داك الثمن، داك ال price بهذا الثمن 42 دولار. هو فاش كيشوف 42 دولار كيشريه تم، يعني ما فيهاش الهضرة. وهنا خونا خي صفوان، خونا اللي حاط هاد ال account ديال فورتنايت ما يكون زعما عارف. لا بالطبع هو عارف الثمن ديالو زعما ال vrai. لا بالطبع هو عارف القيمة ديالو وداير 42 دولار زعما. يا حيت هو بحالك، هو غير seller يعني كيشري وكيبيع. voilà voilà. اذا بغيت نسولك خي صفوان، واش هاد ال gaming نتوما فيهم automatisation كيبقى يتباعوا compte في compte واحد زعما كيبقى يتباع عليك illimité زعما ولا لا؟ صراحة الا جيتي تفكر غير بالعقل راه ما يمكنش. يعني انت شاري account ديالك غتبدل ليه ال password وال mot de passe، يعني ما يمكنش يدخلوا ليه بزاف. فهمت كيفاش؟ اذا يعني نفس الا كنت تحط بزاف ديال voilà سير كمل. لا غسير كمل. الا كنت تحط بزاف مثلا ديال les accounts غدير نفس الحاجة في كاع داكشي اللي الاخر. ما فهمت زعما الا كنت زعما نفس les informations. لا ماشي نفس les informations. بغيت هاد العملية اللي درتي معنا دابا انت كيفاش تحسب القيمة ديال ال account. voilà نديرهم في اي compte، غديروها في اي compte زعما بغينا نحطوه عندنا. هادي غير باش انت تفهم وتولي عارف كل mot في هادو شنو كتعني. يعني ملي تقلب عليهم كاملين كما وريتكم، انا وريتكم الطريقة اللي كندير. يعني اي حاجة بسيطة، ما كايناش شي حاجة معقدة، خاصك غير تكون كتفكر واحد شوية. نتوما توليو عارفين كاع هاد les mots هادو شنو كيعني، وغتعرفوا شنو اللي مطلوب شنو اللي ما مطلوبش، وخلاص غتعرفوا ال value ديال ال account. و logiquement غتجيكم علاش بنادم كيشري من ال platforms وما كيمشيش يبني account ديالو، حيت راه واحد الثمن خيالي راه ما يقدرش هو عليه، خاصة les jeunes. الا كان دري صغير 16 17 18 يعني راه بزاف عليه يشري account بحال هكا. so فهمتيني اخي ياك؟ اخي صفوان فهمتك اخي صفوان، الله يحفظك. مرحبا. واخي بلال عندي واحد ال question بالنسبة مثلا شريت واحد account ديال فورتنايت ياك، شفت باللي انه تباع مثلا واحد 600 ولا 1000 مثلا ياك. normalement حنايا ملي كنشريو account راه كنشريو account واحد، يعني واحد الانسان اللي غادي. واخا اسمح لي اخي بلال نقاطعك. شنو قصدتي بتباع 1000؟ زعما تباع 1000 مرة؟ حيت وريتينا في واحد l'étape البارح ال live الاولاني، شفت انه تباع بزاف، يعني عنده account واحد كيبيعو بزاف ديال الناس. لا كيبيعو groupe ولا كيبيعو personne؟ لا هادوك اللي وريتكم هادوك شحال السيد بايع في حياته ديال les accounts، هادوك كاملين accounts مبيوعين. OK. يا انا حاولت نحبسك باش نصحوا المعلومة من البداية. لا صافي، يعني كلشي دابا واضح ياك؟ لا دابا واضح صافي، تبارك الله عليك اخي. يعني يا لا كمل. دابا مثلا دابا حنايا كما يا نشريو account واحد. خي بلال اسمح لي، واخا تقرب المايك لفمك. OK. كنسمعوكش مزيان. كتسمعني دابا؟ صافي مزيان. قصدت لك اخي صفوان، واش زعما حنا ك beginner ولا شرينا مثلا، واش نشريو account واحد ولا نشريو مثلا جوج ولا ثلاثة باش نحاولوا مثلا نسكيليو واحد شوية، ولا يعني account واحد نقدروا نشريوه مثلا نعملوا les offres فيه ونخدموا فيه؟ هي صراحة ك beginners انا كنت جايب لكم عاوتاني نقول لكم شنو غديروا في هاد الايامات هادو كاملين اللي جايين. ك beginners خاص اول حاجة، اول تحدي عندكم هو ال store ديالكم يكون عامر، يعني ال store ديالك ما خاصوش يبقى خاوي. déjà دابا انت ملي غتبدا تدور في les plateformes، ولا ملي غتبداو كاملين تدوروا في les plateformes، غتبداو تلقاو بنادم يلاه بادي ولكن معمر store ديالو مزيان، يعني باش يكثر الحظوظ، حيت هذه هي اهم étape تا عندك كمبتدئ. So نتوما شنو غديروا؟ اللي قادر يشري account وفاهم مزيان يشري account، يقلب على مصادر رخاص، واهم حاجة يديرها هي يقلب مزيان وما يتسرعش، ويشري من agv.com اللي قلت لكم اللي هي AG Vault، يشري منها، وحيت هي كتطلع لك كاع les informations، ودير compare price، تبدا تقارن ما بين الاثمنه وتشري account مزيان وتليسيه. هادو بالنسبة اللي قادر يشري account، اللي قادر يشري حتى خمسة راه مزيانه. ثاني حاجة شنو غتحاول انت دير، اللي حيت انت ك beginner وكراس مال ما يمكنش تخسر بزاف كبداية، شنو غتحاول دير؟ غتحاول مثلا غتجي لهنا agv.com، حيت هي اللي انت غتشري منها وهي اللي موثوقة. غتشوف مثلا هاد ال account، حاولوا تركزوا معايا في هاد l'étape. غتجي لهاد les informations ديالو، غتكوبي title ديالو اللي هو العنوان، غتكوبي هاد les informations كاملين، غتشوف description غتقادها ليه. وشنو غتمشي دير؟ غتمشي مثلا غتجي هنا ل G2G.com وغدير غتبدا دير new offer، يعني عرض جديد، وغتليسي هاد ال account واخا هو ما عندكش. وشنو غدير؟ في ما غديرش automatic delivery، ما ديرش instant، غدير يعني manual delivery، غدير 3 سوايع، نص ساعه، ساعه، يعني الوقت اللي تقدر انت الا جات مبيعه تمشي تشري ال account بالزربه وتبيعه. هاد الطريقة هذه اللي قلت لكم بالضبط غتمشيو غديروها بزاف ديال ال account. بغيتكم تعمروا les stores ديالكم ديال بصح، فهمتوني يا الاخوان؟ كلشي واضح. attends خي صفوان بالنسبة دابا بلاتي، دابا ال client مثلا ال client غيشري مثلا واحد ال account ديالو، او جاتني انا order، يعني normalement انا ما خصنيش نشري، يعني ما خصنيش نشري انا ال account، حتى يجي هو يشري من عندي عاد نمشي انا نشري باش نعطيه، باش انا ما نخسر زعما. هذه méthode علاش عطيتها لكم، باش نتوما تعمروا store ديالكم، حيت انت مثلا ما تقدرش تعمر store ديالك بواحد 50 game تشريها كبداية، يعني راه تجيك غالية ولا واحد 100 account. So نتايا كتعتمد على هاد ال méthode، ملي كتجيك ال order كتمشي كتشوف ال account ديالك واش مازال كاين هنا مليستي، كتحاول تشريه بالزربه. انت اصلا كتكون داير les informations ديالو في ديالك، كتكون داير les informations ديالو عندك في store، كتكون حاط les informations وكتكون حاط ال policy ديالك في ال description. حاولوا تركزوا مع الهضرة اللي كنقول الاخوان، كتكون حاط في ال policy ديالك كلشي، كاع les informations كتحاول تحطهم نيشان واضحين، وكتحط واحد الحاجة اللي ضرورية، كتحط no refund after purchase، يعني ما كاينش الارجاع بعد البيع، يعني بحال تقدر تبدل ليه ولكن ما كاينش ردان. So انت ملي كتجيك ال order كتجي بالزربه تشوف داك ال account اللي ليستيه واخا انت ما عندكش، كتشوفو واش كاين، كتشريه بالزربه، كتمشي ديليفريه. وواحد الحاجة اخرى الاخوان، الا لقيتي ال account تباع شنو كدير؟ كتقاد واحد ال message زوين كتصيفطو لل buyer اللي شرا من عندك. وشنو كدير ليه؟ مثلا هو كان شرا داك ال account بواحد فيه واحد 70 skin، يعني فيه واحد 70 skin ولا فيه واحد rare مثلا skins، انت كتمشي كتقلب ليه على account احسن من هذاك اللي شرا باش ترضيه، وكتقول ليه كتدخلوا بواحد الرسالة زوينة كتقول ليه كدا شنو ها كاين، هاد ال account تباع ليا في واحد ال plateforme اخرى، وكتعويض غنعوضك ب account احسن منه. هو directement ملي كيسمع account احسن وكتوريه التصاور كيقبل تم. So نتايا شنو كدير؟ كتمشي كتشري داك ال account اللي عرضتيه عليه وقبله، كديليفريه ليه، وها انت ناضي. كي كيقول. واخا عندي جوج les questions من ناحية ديال ال réponse ديالك. دابا انا مثلا الا شريت، الا مشيت vite، يعني vite fait مشيت شريت انا ال account ياك عطيتها له، normalement خصني vérifier ولا نشوف انا واش خدام، واش داير كذا، بزاف د الحوايج، عاد نقدر نعطيه client باش داكشي. ال account هادو خويا اللي كيتباعوا هنا كلشي 100% خدام، يعني ما كاينش حتى شي مشكل. يعني ها هو ال bot ديال IGV هو اللي داخل ليهم. هادشي علاش قلت لكم ركزوا على IGV. OK. واش فهمتي؟ الا شفتي هنايا ها هي كاينه igv.com. هذه IGV هي اللي دخلت بدوك les informations وجبدات هاد التصاور وتا خي صافوان، واحد السؤال الله يحفظك، شحال في manual delivery، شحال ديال le temps، شحال الوقت كدير؟ شوف، حاول ما تفوتش 5 السوايع، حاول دير قل. بالنسبة لل listing كديري copier-coller، copier-coller كتحط عندك في titre liste. شوف، من الاحسن في ال title حاول تبدل فيه واحد شويه، وفي ال description حاول تحط واحد ال description اللي تكون واضحه، فيها كاع les informations واضحين، وفيها حتى ال policy ديال ال store ديالك اللي قلت لكم، يعني no refund after purchase وبحال هكا. حاول تحط كلشي. غتعملنا تكون شي حصة على انه كيفاش نقدروا ليستيو مثلا ال account، كيفاش مثلا نجيبوا مثلا يا اخي مثلا. انت بالنسبة لل listing كاع الفيديوهات كاينين في formation، غنوريكم اصلا حنا شنو الهدف ديال les lives. هو حيت هو راه كلشي صراحة كاين في ال formation. الهدف ديال les lives هي كتكون بحال واحد المتابعة شخصية وكنعطيكم des méthodes جداد، فهمتي اخي؟ وباذن الله شوف، ملي غتفرج في ال formation غتلقى oui، فهمت. غتلقى كلشي ديال listing. واهم حاجة اللي حاولوا كاملين تكونوا مهنيين من جهتها وما تنساوهاش، هي راه كاين واتساب، يعني اي مشكل راه كتصيفطوا ليا. عليا دابا انا ما ساليتش partie ديال ال games اخي صفوان، داكشي علاش كنسولك بزاف. donc الا تفرجتوا اي حوايج اي في راسي غيكون صافي باين. هو السي عبد الله، يلاه جا. بالنسبة يعني كلشي مفهوم الاخوان؟ قلت لك صفوان. مرحبا اخي محمد. بالنسبه les plateformes اللي نبيعو فيهم كامل. غتليستي في كلشي، كلشي خاصك تعمرو. والا تباع داك ال account في شي plateforme، غتحاول تمشي لل plateforme الاخرين وتحيدهم. يعني انت ملي دابا نتوما ملي عرفتوا هاد ال méthode ديال انك غدير copier-coller لشي account، يعني راه خاصك دير copier-coller بزاف ديال ال account، خاصك تعمر store ديالك. وواحد الحاجة اخرى، حاولوا ما ديروش غير فورتنايت، حاولوا ديروا بزاف ديال ال games. حاولوا تمشيو مثلا ملي كتمشي هنا مثلا U7BUY، ندخلوا عاوتاني ال account، كيطلعوا لك ال popular account اللي كاينين. حاول انت تحط روبلوكس، تحط فالورانت، حيت انت هادشي كبداية ما خاصكش تكون فاهم. انت كدير copier-coller، هذاك اللي كيشري ما انت ما عارف شنو كتبيع ليه، كان انت copier-coller، هو كيقرا les informations اللي باغي وكيخلص، فهمتي؟ شكرا. oui اخي عبد الكريم، ياك ولا عبد الله؟ بحال عبد الكريم، ما بحال نقولوا ال drop، واش ال drop بالنسبة لل beginner ال drop كيعطي des résultats اخي صفوان؟ يا بالطبع كيعطي des résultats، خاصة الا كنتي جايب offres زوينين، يعني مقلب مزيان. وثاني حاجه، الا كنتي معمر ال store ديالك، يعني انت كتكتسح السوق، كتولي تطلع لبنادم بزاف. وثالث حاجة بالطبع هي خاصك تكون actif، يعني كتجاوب بالزربه. والشات كيفاش؟ واش اوتوماتيك كيكون عندك هذيك اللعيبة ديال الشات كتكون اوتوماتيك هذيك؟ كتكون عندك ال plateforme. ها انت كاينين في شي plateforme مثلا بحال G2G.com كيكون الشات كيقدر يصيفط لك بنادم قبل ما يشري، لا في G2G لا في U7BUY. وبحال الدورادو خاصو تيشري من عندك عاد كيتفتح الشات بيناتكم. صافي، بارك الله فيك. و minimum شحال ليستيو؟ 10 اكثر؟ لا اخي، حاولوا، انا قلت لكم حاولوا تعمروا، حيت دابا نتوما ما خاسرين والو، حاول تعمر ال store ديالك قدر الامكان. صافي، بارك الله فيك، صافي، شكرا. يا صفوان. يا واللي يقدر يشري ال account يشري، من الاحسن تشريو، حيت ال instant عاوتاني كيكون يعني حظوظ كبيرة بزاف، راه معروفه، بنادم غيخلص غيوصلوا ال account ديالو نيشان. يا صفوان، بالنسبة لل profit شحال غنزيدو في يا ما سمعتكش. ال compte مثلا؟ قلت لك ال profit اللي غنزيدو في ال account اللي غناخدو تقريبا شحال غنزيدو فيه؟ شنو هما؟ شنو تزيد؟ ال profit مثلا شي ب $60 $70 تقريبا شحال في ال site؟ انت غتشوف السوق. يا انت اخي عبد الله قديتي تسد الميكرو voilà. شوف اخي، غتحاول ملي تشوف مثلا انت هذا ال account تكون انت اصلا قلبتي على واحد ال offre زوينة وما كرهتيش تشريها، ولكن مثلا ما عندكش فلوس باش تشريها، كتحاول تمشي لديك ال plateforme اللي غتليستي فيها، حاول دير واحد ال price اللي هو تنافسي، حيت انت كبداية في هادشي اللي غتعاود تليستيه حاول ما تفكرش في الربح بزاف، حاول تفكر في انك تجيب اكبر عدد ديال المبيعات، حيت دوك المبيعات الا تعاملتي مع واحد 10 واحد المعاملة زوينة directement غيبدا store ديالك يطلع البنادم، واصلا هما غيرجعوا عندك. يعني مازال غنوريكم شحال من حاجة ديروها كيفاش يبقى بنادم يرجع عندك. وحاول عاوتاني دير الربح اللي باغي انت، مثلا يكون معقول واللي باغي. بحال مثلا انا مثلا نحط راسي في بلاصتكم، الا بغيت هذا نعاود ليسيه غندير ليه مثلا واحد $65. انا عطيتكم واحد العرض تقريبي. شوفوا مثلا هنا account، يعني مثلا هذا يعني مثلا account يا هذا 13. هذا صراحة نشوف معكم هذا ال account بالزربه، هذا بان لي account مزيان والله، هذا account زوين بزاف، $13 90 skin. voilà بحال دابا هذا ال account ديروا $20 كنظن هذا يتباع بالزربه. خي صفوان يا اخي ثمن معقول هذا. نطلع لي انا دابا انا دابا معاك كديروا كنديروا شي test ماشي اخي. ماشي اش كنقول لكم حاولوا تقلبوا الاخوان. نعم اخي ما يصروا ياك سويل ياك هي هذيك. قلت لك اخي دابا انا مطلعش لي الدولار، مطلع لي الاورو. دابا داك الشيء اللي كديروا كنديروا معاك في الاخر. مزيان تبارك الله عليك اخي. صافي حاول تمشي فين طالع لك مثلا هنا طالع لك الاورو. طالع لي شما الاورو. حاول تبدل غير ال browser ديالك l'anglais، ولا حاول نمشي نشوف معاك هنا plateforme، نشوف مثلا Eldorado. بزاف قالوا لي هذا المشكل ديال الاورو. شوف انا نشوف Eldorado، نجيو لها هنايا. رد بالك الصفوان يقطع ال live دابا. يا ها هي شتي في اي plateforme كتكون هنايا الفوق، هنايا ال currency كتختار اللي بغيتي. ها هي الاورو، ها هي الدولار، هما كاع بزاف ديال صافي هي كاينه صح. شوفوا واحد هنايا واحد ال plan بغيت ندوي معاكم على Eldorado. شوفوا هنايا ال deals اللي داروا 20 ناقص 20%، يعني داروا واحد العروض ها هما طالعين لكم ناقص 10%، ناقص 10%، ناقص 20%. so هذا هو ال opportunité اللي قلت لكم خاصكم تستغلوها في الصيف. ها هما دايرين deals summer، يعني التخفيضات ديال الصيف. فهمتوا الاخوان دابا القضية كيفاش غاده؟ oui فهمنا اخويا. يعني حاولوا تستغلوا الامور قدر الامكان. واخي حاولوا دابا تسولوني، راه قرب يسالي ال live. قول لي ولكن مثلا سميتو الا شريتي compte يا وبعتيه، يا في مثلا جاتك l'order ومشيتي شريتيه وبعتيه، كنتي قلتي لي راه تبلوطاو لك دوك الفلوس في ال site واحد 15 يوم ولا كذا. يا هذاك ال garantie ديال ال site. هي الا مثلا كان عندك غير واحد ال budget اللي صغير وبعتي مثلا واحد les accounts وجاوك زعما شي اوردرات اخرين، ما عندكش كيفاش دير. انت ملي كيوليو الفلوس ديالك في ال wallet كتحاول تسينهم في ديك الوقيته صافي، وملي كيتبروفاو لك كتجبدهم. يعني هذاك ال garantie، شوف هذاك ال garantie اللي كاين هو اصلا اللي كيجيب لنا حنا ال clients لهاد les sites web، حيت كون ما كانوش دايرين ال garantie راه ما يشري منهم حتى شي واحد. راه انت تبيع account fake ويوصلوك فلوس وتجبدهم. صافي بالنسبة لل Skrill كيبقاو في ال wallet 15 jours عاد كتوصل بهم. لا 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 درتي ال withdrawal ال carte bancaire ديالك كتجبد لك تقريبا في 4 ايام ولا 5 ايام، يعني راه Skrill مزيان وخلاص. من Eldorado كيتجبد بالزربه، وفي G2G كياخذ واحد على حساب النهار، الا كنتي في ال week-end كياخذ واحد يومين، الا جيتي في الوقيته ديال الخدمة كياخذ واحد 3 سوايع حتى 10 سوايع، يعني بالزربه. Skrill مزيان صراحة، خدام بها انا مزيان. مزيان اللي عنده Binance يمكن لك تحول Skrill من Binance يا اخي مزيان، ولكن حاول تجبد ال Skrill حيت هو اللي غيهنيك. اللي تحلو بالدرهم اخي صفوان. غنخدم معاكم ال méthode ان شاء الله كيفاش تزيدوا الاورو والدولار، حيت هي راه ما كيتزادوش كاع، ولكن غنوريكم كيفاش تزيدوهم ملي تعمروا شوية بالفلوس ان شاء الله. شكرا شكرا اخي صفوان، بارك الله. اخوان، donc دابا غتكون هذه هي النهاية ديال ال live. حاولوا تخليو les reviews واسئلة ديالكم، وتبارك الله عليكم الاخوان. الله يجزاكم الخير. واللي yeah.